ومرحبتين، بسوي معاكم صينية البرك المديني بطريقة أحلى من الطريقة العادية. هنا عندي عجينة جلاش، خذوا أي نوع وأبدوا اطووها مع بعض حبتين وثلاث، وقصوها بالمقص بالشكل هذا تطلع لكم شرايط، وفكفكوها عن بعض. هذا الطريقة حلوة، حتى لو جاكم جلاش مكسر تنفع مرة هذا الطريقة. أهم شيء نفكفكها عن بعض تمام. وأحط طبقة منها في الصينية، ونحط عليها من الخليط اللي هو بيضة وحليب وزيت مع بعض، خلطتهم وأضيف شوي، أهم شيء أبلل حبات العجين تمام. وأضيف الحشوة لحم مفروم مع بصل على النار معاهم البهارات والملح، ولما تبرد أضيف البقدونس المفروم، وممكن نضيف عليها قطع البيض المسلوق وكمان قطع من العجين، نفس الشيء أبللها بنفس الخليط واللحمة وبيض. آخر شيء هذه طبقة العجين حطيتها وأشربها من نفس الخليط. هذه الطريقة تخلي العجين من جوا مستوي وما يجي معجن. حط سمسم، حبة سودا. وهنا عندي صينية ثانية سويتها عادي أصابع بالطريقة التقليدية وعلى الفرن، طلعت معانا تحمرت من برا مقرمشة ومن جوا طرية بدون ما تكون معجنة. من جد من جد تجنن. أتمنى كلكم تجربونها. البرك هذه حقيقي طعمها ما يمزح، وبالعافية.